ان شاء الله تبداو لاباس، ان شاء الله تبداو في صحه وخير وعافيه. اسمعوا، انا الله غالب ما نجمش نسكت وما نجمش نحط الامور في اطارها. اما هذا ثالث فيديو نصوره اليوم، سو ام فيري فيري براود اوف ماي سيلف. والله اهم حاجه باش كي نمشي في نبدا في لي فاكونس في تونس ولا با امبورت انا نبدا وين، جماعه اليوتيوب ما يتغشوش عليا. شوفوا اليوم بالحق نهار كامل خصصته لليوتيوب، يعني خاطر علاش؟ خلينا نشوف معكم شويه بركه. علاش؟ على خاطر اليوتيوب حاجه ياسر نحبها وياسر عامله عليها جو، اكثر بلاصه عندي فيها مساحه نكون ريحان، مش ريحانات، مش ريري، نكون ريحان وريري شويه من ريري. يا سيدي، كيما شفتوا في العنوان باش نجاوب على الاسئله اللي قلت لكم اسالوهم في انستغرام. عندها الحكايه هي عندها 4 ايام اللي انا سالتها لكم، تشوفوا من حتى 4 جماعات 5 جماعات اخرين. شوفوا لي هذايا، جبت تيزانتي هذايا من عند توب مانسور، هذه تيزانه تعاون باش نضعفوا، تعاون باش نقصوا تقص الشهيه. مش هذايا بالحق جربتها سي با ان بلاسمون دو برودوي، ما هو بلاسمون دو برودوي تعدى سي با غراف. هذايا بالحق قصت لي الشهيه يا جماعه من عند توب مانسور، بالحق قصت لي الشهيه ودخلتني برشا للتواليت. يقول معناها حسب ما تحكي مولاتها اللي هي تحرق الدهون، وتعاون باش تكون عندك فونتر بلا معناها، فهمتوا؟ انا فيش حاجتين انا نجم نضمن فيهم اني تنقص الشهيه ولا فيت اللي هي دخلت ناحيه الكونستيباسيون. من اعز ما جربت حاسيلو، ومعروفه الاتزان بصفه عامه فيهم نقص، معناها يساعدوا باش ننقصوا في الوزن. والحاجه الاخرى اللي هي سي اباز دي برودوي اباز دي انغريديون ناتوريل، معناها بالتوابل واللفاحات نتاعنا. فوالو انا نزيد معاها شويه قرص باش يسرع باش يسرع في توزيع تطيح الوزن. يا سيدي، جيبوا شربكم، جيبوا اموركم وجيبوا دنيتكم، وهيا نبداو. طب ندخل الانستغرام باش نحاول نجاوب على الاسئله اللي لي كيسيون لي بلوز انوفونت، اكثر اسئله نحسهم هكا خارجين شويه على العاده نتاعنا، معناها نتاع شو اسمك، شو لقبك، معرسه ولا ماكش معرسه. طبعا نبدا لكم بتعريف شامل من الاول، ومن بعد نبدا في الاسئله هكا من المعيار الثقيل اللي انا حابه عليهم، فهمتوا؟ كالاسئله اللي انا جايتكم عليهم. نحب حاجات نحكيو فيهم ونتكلموا فيهم ونحكيو على حاجات محليهم. نعرفش باش يكونوا موجودين ولا لا، ما زلت ما شفتش، راني قاعده مازال قاعده تيليشارجي التليفون، كونيكسيون مش حاجه. سيدي سي با، خدم لي بالتليفون هذايا. بالحق مئات ومئات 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 المساجات. يلا باش ناخو الحاجات الاكثر، حاجات كما قلت لكم انوفونت، واكثر حاجات هكا ما يتعاودوش، وحاجات فيهم شويه عمق وشويه حديث، مش بالضروره حتى عمق لكن نحكي. يا سيدي نبدا. اسمي ريحان ذاويدي، عمري 29 سنه، تونسيه ابا عن جد. قريت 4 سنين في امريكا في بوسطن، ومن بعد مشيت لكندا، بديت عامين نخدم، عامين نقريت، ومن بعد كملت الخدمه نتاعي. حالتي المدنيه معرسه، متزوجه، طلقت قبل، عرست وطلقت قبل، وعاودت عرس ديغنيغمون كيما حكيت لكم في فضفضه. ما عنديش صغار، عندي 2 كلاب. شنو اخر حاجه هكا، طولي 169، وزني اليوم بالنسبه اليوم وزني 70 كيلو. نخدم مديرة ماركتينج في شركة كبيرة، و انفلونسر سلاش كونتنت كرييتور سلاش يوتيوبر، وزادا كيف نعمل كونسلتينغ في الماركتينج للشركات الصغيرة. فوالا دونك اون غرو هذايا انا كمقدمة عامة سطحية. انسانة نحب صحابي برشا، صاحبي رجلة مش نورمال، قليلة صبر، انفعالية مع العباد اللي نحبهم. شنو اخر من اهم الحاجات نشوفهم في روحي، انسانه كريمه برشا، لكن ما خيبني كي نحط عبد في راسي. celui qui me cherche trouve كيما نقولوا. كيما نقولوا celui qui me cherche trouve، سينو عايشه على روحي، ماسكه عقلي، عايشه على روحي ماسكه عقلي. برشا عبيد يقولوا لك نموت على المشاكل، وانا با دوتو ما نموتش عليهم، المشاكل هما يموتوا عليا. ما نجمش نسكت، انسانه ما تنجمش تسكت على حقها، وما تحق حق العبيد اللي تحبهم. هذايا اون غرو انا شكوني.
مانيش ملاك، لا أدعي الكمال ولا أدعي المثالية جملة، بالعكس كل نصيحة ولا كل حاجة تحسوني نقولها لكم هنا راني نقولها لروحي قبلكم انتوما. إنسانة تحب روحها برشا برشا، وبرشا عباد يشوفوها مغرورة، لكن إن العبد يشوفني مغرور ومتكبرة وأنانية نحسه عنده مشكلة مع نفسه من داخل، ونحسه أكثر ما يحبش روحه، موش قريب من روحه. فوالا هذايا باش تكون جلوبالمون فيك شنيا تخدم، شنيا عمرك، شنيا قال حكيت لكم الكل، باش هكاكا لي كيستيون الريبيتيتيف ستاندار نتعداوهم. بالنسبه لحكايه الصغار، تحب نجيب صغار والا لا؟ نحب نجيب صغار وقت اللي سهل ربي، هاتو نجيبهم وتو تشوفوني حبله، ما تسالونيش قبل. وعلي ما تحطش رجلك في الانستغرام كيما جاوبتكم، راجلي ما يحبش يظهر لا في الانستغرام ولا في اليوتيوب. من هنا 3 4 5 6 10 سنين اخرين يحب يظهر، بتدخل يظهر، لكن بوغ لو مومون ما يحبش، ما انا ما نحبش، احنا زوز ما نحبوش. انتم تابعوا في ريحانات، مش ريحانات وراجلها. يا سيدي توا نبداو في الرسمه. شنو تحب اكثر، الصيف ولا الشتاء؟ الصيف في اكثر جو، في اكثر لبسه، في اكثر خروج، فيه اكثر دخول، فيها اكثر حركه. ما نحبش الطقس البارد، نحب برشا الطقس السخون اللي يخليني انا ياسر نحب اللبسه ونحب الجو ونحب ديما حتى كل شيء. دونك الصيف يعطيني هذاك، ونحب الطقس البارد كي تبدا فما شميسه هكا وطقس يبدا مزيان، له سخون له بارد، مودي يتبدل ونحس روحي عامله جو اوتوماتيكمون معناها، فهمت؟ تعديت بوقت طحت فيه وقلت كهو هوني وفيت، كيفاه تعديته؟ ما تعديت بحتى وقت قلت فيه هوني انا وفيت، حتى وقت والله العظيم ما عندكم حتى فكره شنو نجم يكون تعدى على راسي. اخي بالحاجات تعدت على راسي، وحتى وقت ما قلت فيه اخي بالحاجات سي غولاتيف بيان سور، خاطر غدوه نتعدى بحاجه اخرى نقول هذا اخي بالحاجه، فهمت؟ لكن ما عمري ما قلت وفيت، معناها ديما نقول هذايا ابتلاءات من عند ربي، هذايا الحياه كي تستن اس معناها قاعده تستي فيا. مادام فما مشكله، مادام هي هذيك مشكله، مادام اكيد عندها الحل نتاعها. انا من برشا اللي كل مشكله عندها حل، ونحس اللي هذيك الحاجه اللي تخليني ديما اي موف اون. كيفاش نتعدى؟ نعطي لكل حاجه كارها، متقلقه نتقلق، غضبانه نغضب، حزينه نحزن، نحب نبكي. ما نحاولش ننقز لي زيتاب، ما نحاولش ننقز على المراتب، لا با دو تو. كل حاجه تاخذ حقها، كل حاجه فهمت؟ هذيك الحاجه نشوفها الحاجه اتس صحيه معناها كيفاش نعيشوا بها في حياتنا توا كهو. ويتعدى راهو يتعدى. امنوا اللي ما وصل ما يلزمك تمن اللي بشوفه، وما يموت حد على حد. اذا كان انت ما تقررش تنهي حياتك ما توفيش، فهمت؟ ريحان في كلمه باهي، في كلمه ريحان كان تحب ريحان في كلمه بركه ريحان. لكن اذا كان نحب نديفلوبي ريحان انسانه، اش معناها؟ شكون الانسان؟ هو والانسان الحموده يحس، يشعر، يبكي، يسيح، يعيط، ينفعل، يغضب، يضحك، يفرح. ريحان كومة من المشاعر معناها، فهمت؟ وريحان في غضون الوقت تعلمت تستعمل مخها، وتعلمت بقلبها تستعمل مخها، تعلمت كل ما فما حاجة فيها قلب تهز معاها عقلها. هذيك شنيا ريحان، فهمتوا؟ والوقت اللي يعلمك والاكسبيرينس، الحاجة الوحيدة اللي تنجم تعلمك الحاجة هذه هي التجارب. فوالا. شنيا الحاجات اللي لقيتهم في راجلك توا ما لقيتهمش في اللي عرفته قبل؟ هذا سؤال غلط على الاخر، ما عمرك تدخل في المقارنه عمرك. ما نجيش انا توا نحط راجلي نتاع توا وراجلي نتاع قبل ونحط نو، ما يجيش. عيب في حق راجلي نتاع توا ينجم يكون، ولكن ينجم عيب في حق راجلي توا، معناها عيب اني نحطو ونقارنو براجلي القديم، فهمت؟ هذيك حكايه وفات. انا وقتها ريحان اخرى، انا وقتها في عمر اخر، انا وقتها مانيش بالماتوريتي اللي انا فيها اليوم. مش المشكله في راجلي وتوا وراجلي قبل، المشكله تنجم تكون فيا انا اللي تبدلت، انا اللي كبرت عليها العلاقه هذيك، وكان لازمني اني اي موف اون وذ حياتي معناها. هذاك هو اللي صار، ني بلوس ني ما عنده حتى علاقه بالراجل الحكايه هذا يا عزيزتي. كنت نجم تبدل حاجه بركه في روحك، شنيا تبدل؟ قله الصبر بالحق. انا انسانه ياسر قليله صبر، ويلزمني نخدم برشا عليها الحاجه هذه، برشا.
وحاجه اخرى لازم نخدم عليها الكونفرونتيشن. انا انسانه ما نواجهش صحابي العباد القراب لي ما نواجههمش، العباد الاخرين نواجههم وكل بجي على كرايمهم، والا جست نخليهم معناها نمشي على روحي وهكا قاعدين. اما المواجهه نتعلم نواجه. Are you living the life the younger you dreamt about؟ هل انت قاعده تعيشي في العيشه اللي ريحان الصغيره حلمت بها؟ entre autres اي في حاجات معينه، اي معناها في كالاندبندنس اللي انا فيها، سامحوني على الكرهبه اللي قاعده تتعدى والباك جراوند نويزه. الاندبندنس اللي انا فيها، حريتي، كلمتي اللي نقولها، الشخصيه اللي وليت عندي اللي قاعده نبني فيها نهار على نهار، خدمتي، صحابي، راجلي، عائلتي، اليونيفرس الكل، انستغرام، يوتيوب. بالحق I'm very very grateful. ونتصور اللي ريحان الصغرونه راهي فرحانه بريحان توا برشا. سؤال تعاود برشا مرات، how can I be strong؟ ما فماش ريسيت، هو اللي حكيت فيه قبل هذايا، ما فماش ريسيت، ما فما it's not one size fits all. فهمتوني شنو نقصد؟ للاسف ماهوش هكاكا، للاسف being strong لازمك تتعدى برشا حاجات، يلزمك يو اوفركم حاجات تو سامبلومون، خاطر انت قبل رضيت بحاجات توا انت ما عادش ترضى بهم. هذاك سترينث في حد ذاته. قبل حاجات كنت تقول عليهم ايه اليوم تقول عليهم ليه، هذاك سترينث. اكسبيرينس الحاجه في بالك انت طيحتك وهدمتك وانت ليه عاودت قمت على ساقيك، هذاك ات برينغ سترينث. هذا كيف دونك ما نحسش في حاجه بركه تخليك سترونغ معناها، والا فما حاجه تخليك اب سي بون دو جور او لوندومان تقوم انت انا ايم سترونغ وومن. ما نحسش هكاكا. هنا العبد فما بروسيس معين يتعدى بيه باش يولي قوي، باش يكون شخصيه قويه. كل عبد فما عباد حاجه خايبه تردهم قويه، كيف عباد حاجه باهيه تردهم قويه. مثلا في سبيل المثال، طفله بوها توفى، ربي يفضلكم وبايتكم وبابا وربي يرحم اللي ماتوا، طفله بوها توفى تعلمت تكون بيه قويه، باغ كونسيكونس تعلمت تكون بيه قويه. فما الطفله شدت الخدمه هذيك عززت لها في نفسها، عززت لها في قوت لها في شخصيتها. فهمتوا كيف؟ كل عبد وشنيه يتعدى باش يولي قوي، شنيه الحاجه اللي خلته يولي قويه. فما الطفله بريك اب ردها قويه، فما الطفله امها كانت معاها خايبه ردتها قويه، فما الطفله تو سامبلومون امها عززت ثقتها في نفسها طلعت قويه. دونك من عبد العبد تتبدل الديفينيسيون تاع القوه، لكن الكلها تجارب والكلها فيكو. كيفاش تقوي في شخصيتك؟ فيكو، تجارب، اكسبيرينسز تعيشهم. راه مش هكاك دو جور لوندومان تقول انا قمت قويه والا هو كيفاه، لا نو. وتعمل توا ياسر توندونس هكا اعمل كوتش دو في، اعمل ما نعرفش كنت يردك قويه، ليه راه ما سي با فغي، ما نمنش بها. ان توكا كان لونفي ما تجيش منك انت من داخل، حتى حد ما ينجم يلقاها لونفي هذيك. احنا ولينا ياسر نتاجروا توا بالمشاعر والاحاسيس نتاع العباد، ياسر ولينا نستعملوا فيها كتجاره. احذر، مانيش ضد انك تحضر دي سيشن وتحضر دي كونفيرونس وتسمع اكس وتسمع ايغريك، انا ضد انها تعمل على الانسان هذاك باش يخلق فيك حاجه انت وحيد نجم تعملها. هاكا اللي انا شنيا ضده، انا ضد اني تعطي ثقتك في انسان باش يطلع فيك حاجه انت الوحيد انه يطلعها. انت ديجا في حدك هذيك خلقت ديبوندونس، خلقت ادكشن. معني انت ما تنجم تكون هكا كان بالانسان هذيك في حد ذاتها معادله غلطه بالنسبه لي انا. ولا كان نهار حبيت ليكس نتاع صاحبتك، شنو تعمل؟ تهرب من مشاعرك ولا عادي تعيش العلاقه؟ نهرب من مشاعري، ما نعملهيش. اسمع، انا نحس ان المشاعر وي اعجاب تنجم تصير، اما اني نوصل نحب سكو فما حاجات تعديت بهم، فماش كود فود هذيك تصير على عليك تاع صاحبتك. بور موا سي ان بو بيزار. your number one priority in life، اول اولويه عندك في الحياه، شنو هي اولويتك الاولى في الحياه؟ ريحه بكل غرور، بكل ثقه في النفس، بكل كبرياء، بكل انانيه، بكل اللي تحبوا انتم الكل، ريحه. اذا كان ما نكونش انا البرايوريتي نتاعي، لن نجم نعطي لاولادي، لن نجم نعطي لراجلي، نجم نعطي لاصحابي، نجم نعطي لامي، نجم نعطي لبابا، نجم نعطي لخدمتي، لن نجم نعطي لكم انتم، مش نعطي لحتى حد. اذا كان ما نكونش انا اولويه نفسي، ما نجم نعاون حد في الدنيا هذه، حتى حد. ويكذب عليك اللي يقولك، ويكذب عليك اللي يقولك اي حاجه خلاف هذاك. ريري tu penses à créer ta propre marque cosmétique ولا فاشن؟ إذا قالت لي ريحان، اسكو تخمم انك تعمل your own brand؟
كوزماتيك ولا فاشن. انا فاهمه اللي هذيا ياسر ولات توندونس تو، اللي تقلق تمشي تعمل لنا كوزميتيك، اللي تقلق تمشي تحل لنا بوتيك باسمها. لا انا it doesn't work like that for me anyways. فهمتوا؟ انا يلزمني une certaine légitimité. اش معناها ليجيتيميتي؟ باش نعمل لك مارك كوزميتيك شكوني انا ريحان قريه ماركتينغ اليوم نمشي نعمل لك مارك كوزميتيك شنو باش نزيد شويه نقص شويه؟ بور موا سا مارش با، ما يجيش. اعطيني شويه let me relate. عليه عامله كوزميتيك انت؟ علاش عامله مارك؟ علاش عامله مارك دو ميك اب؟ علاش عامله مارك نتاع سكين كير؟ علاش عامله مارك نتاع بارفان؟ اعطيني بالحق let me relate. انت قاريه بيولوجي، قاريه فارماسي، قاريه ميديسين، معرفش انا قاريه شيمي، قاريه شي اي حاجه تخليك انت حتى لا باس. نعرف اللي مش الناس الكل تنجم تمشي تعمل تطلع لنا كريم، نعرف، لكن ياس اون سيغتين باس. ما نجمش انا انا ما نقبلهاش فيكم تعطوني انا كونفيونس نتاع كريمه انا خدمتها لكم باسمي انا، فهمتوا؟ وانا قاريه ماركتينغ. باغ كونطخ نجم نشوف اون كولابوراسيون مثلا جو دي نيمبورط كوا، راهو سي فري نشوفوا رايا باغ اكزومبل، رايا بوعليك عاملت بروم هي وزينه ولا زينيا ولا حاجه هكا، سا مارش. رايا ماهيش قاريه، رايا قاريه بوزاغ راهي صحيح ولا؟ لكن لا كولابوراسيون انتر اون انفلونسوز اي اون مارك الا، فهمتوا؟ نجم تكون رايا مثلا اختارت الريحه، وشكون اللي يخدم الكومبوزيسيون وشكون اللي يخدم الديفلوبمون؟ مولات المارك، فهمت كيفاه؟ دونك هذا بالنسبه لي انا سي تري ليجيتيم. حاجه هكا وي جو مو فوا فيغ سا، ما نعرفش انا، ما نعرفش، جو دي نابورت كوا. لا نهار يحب يطلع حاجه نتاع شعر، يقول لي ريدي هيا نعملوا اون كولابوراسيون. تعجبني الحكايه، نقول له يلا نعملوا كولابوراسيون، ان هاو شنيا شعري وهاو شنيا يمشي معاه وشنيا ما يمشيش معاه. وماذا بيا ريحه مثلا اللافندر، نموت على حاجه اسمها لافندر، نموت عليها ريحه اللافندر. نعملوا حاجه هكاكا يمشي هو اللابوغاتوار، يقول لهم هاي ريدي يجيب لي نتستي عليا شهر شهرين ثلاثه pour voir si ça marche ou pas. Si ça marche pas tant mieux نطلبوه. اما هذيك اون كولابوراسيون ما نشوفش روحي انا مخرجت لكم كيما مثلا لانا ما نعرفش انا، هي ما هي لانا بغازي، هي مثلا غوز بي ريحان بي، ما نشوفش روحي عامله حاجه هكاكا، فهمتوا؟ سي با موا. نحكيو على الفاشن تو اكزامبل. انا باش نحكي لكم هذه انكدوت سا ريست بيناتنا، معناها مش بيناتنا، معناها باش نحكي لكم انكدوت. في 2020 قررت اني نعمل ليني دو فيتمون تاعي. مشيت وقعدت وعندي وقتها سي بون الفلوس تلمت باش ننفستيهم في البروجي هذايا، وبديت نقابل في دي كومباني نتاع الشاي هذايا، معناها نتاع تكستيل وكل شيء. قعدنا وحدسينا وقال لي فوالا ريحان 30 مليون. شنو فيهم 30 مليون بالحرف اللي لازم نعطيهم لكم؟ فيهم 6 ملايين بنش ماركينغ اللي انا نجم نعملوا وحدي معناها، وفيهم 6 ملايين نتاع لي بروتوتيب وما نعرف شنو وما نعرف شنو، مش 6 لي حاسيلو من جو با رونتري دون لي ديتاي نتاع الفلوس، لكن فيهم مونطون معينه للبروتوتيب والستيليست. فوالا وقتها انا ضربت لي في مخي، قلت انا جو نو سوي با كابابل باش نعين ابره في خيط دو ان، جو نو سوي با كابابل باش نرسم سكيتش نتاع روبا دو جو نو سوي با كابابل باش على الاقل نخيط بروتوتيب. انا خدمت في التكستيل، خدمت بوندون ان ان عند كوكيتون سوا ستيليست، تخدم هي لي بروتوتيب نتاعها وتخدم هي ديزاين نتاعها وتبعث للفلبين يعملوا لها، تختار القماش تختار كل شيء. انا جو نو سوي با كابابل باش نفرق بين تفتا معناها طفطه ولا ساعات ولا مش باكا مش فرق بين القماشات. نمشي انا نعمل جو لونس اون مارك في الفست، ميم سي باش تمشي لي شهر اثنين عامين من بعد تموت، كي انا جي بلو لي مويان باش بور بايي اون ستيليست، مع انا باش نباي اون ستيليست خياطه برودكسيون ماركتينغ الدنيا الكل، مي لا انا ويني في هذا الكل؟ فكره نو. دونك شو وليت عملت؟ قلت علاش كيفاه كي نلقى الوقت، كي انا فريمون حابه عليها الحكايه دي ونحب نخدمها، كي نلقى الوقت حتى نمشي نتعلم ستيليزم، نتعلم نعمل حتى سكيتش اخويا، ما نعينش نتعلم نرسم الروبه، كي نتعلم نرسمها انا نجم نمشي جو لونس ما بروبر مارك. هذا التشالنج عشتو لروحي، ماذا بيا في الفاشن ماذا بيا، لكن ما عنديش لي زابي سي بالنسبه ليا، انا جي با لي زابي سي ما نجمش نخدمها. فوالا ما نعرفش عطيوني ستيليست نجم جو مو بيرمي اني جو ماسوسي معاه
كاهنه نمشيو كاهنه تقولي لي العام الجاي نطلعوا كوليكسيون دي تي مع بعضنا ابسوليومون. انا نعطيك الفكره وانت اللي باش تلهي بالدنيا الكل، لكن اون بارتناريا. هذه هي اي. انا مانيش كرياتريس، جو سو با اون كرياتريس، كاهنه ات اون كرياتريس، حاجه نجمو نعملوها مع بعضنا. اما وحدي اني انا جو لونس ما مارك، نو جو مو فوا با فيغ سا ان توكا في المستقبل القريب العاجل. معني مانيش خاطر je me trouve pas légitime. Voilà, je me trouve pas légitime. De un, ما عنديش l'expertise, و de deux, مانيش من الدومين. ما نجمش نجي انا نقول اي انا تو باش نعمل زيد الماء زيد الدقيق، فهمت؟ je suis pas là pour ça. Et par contre, je suis bien à communiquer des choses. Et ben je communique. L'épanouissement pour toi perso et pro. والله perso et pro اني نكون نعمل في حاجه نحبها بروفيسيونيلمون، et personnellement اني نكون راضيه على نفسي و عندي نوعا ما حريه، حره نوعا ما. اهم حاجه كما قلت لك باش نكون ايبانوي في خدمتي، بامبورت شنو هي الخدمه، سواء في خدمتي الاخرى ولا في خدمتي هذه نخدم فيها توا، اني نكون فرحانه، نكون مرتاحه، نكون نعمل في حاجه كي نقوم الصباح ما نقولش اخ ما عينيش باش نمشي نعملها، فهمت؟ ولا اخ ما جي با انفي، ولا هو عليا تو باش نقوم نعمل ستوري. انا كي انا نحس روحي باش نقول توش نعمل ستوري، انا نبطل ما نعملش ستوري، فهمت؟ خدمه نكلم الو جي با انفي، فهمت كيفاه؟ دونك هذيك بالنسبه لي انا ليبانويسمون. وبالنسبه بيرسونيلمون اني ما نكونش متقلقه لا نكذب في علاقاتي بصفه عامه. انا اذا كان بديت نكذب، انا راني كلنا نكذبوا ظهر الكذب ابيض، فهمت؟ انا اذا كان بديت نكذب الكذب الابيض سي ان ريد فلاج بور موا. الكذب ليه ما نخبيش، نكون ريحان، ما نحاولش نكون انسان اخر، لا في علاقاتي لا في لا بيني وبين روحي، فهمت؟ هذيك بور موا سي ليبانويسمون، اني نكون موانا. شكون رايك في اللي بدل الكارير وهو عمره 25 35؟ شو اجي نقول لك عمرك 35 عمرك 45 عمرك 25 وعمرك 15 نجم تبدل كاريرك في اي لحظه من اللحظات. العمر اتس جاست نمبر، مش اتس نوت فور نوثينغ رانا نقولوها. دونك انا نقول اهم حاجه فما ان سيغتين سيكوريتي فينانسيير، مش تقوم لا تح ولا لا دزو وانت ماكش عامل بلان، ماكش عامل اجنده لراسك، وتقوم تقول انا تو باش نبطل خدمتي ونعمل حاجه اخرى انا نحبها. عندك بلان بي سيكوري، فهمت؟ انا ديما في مخي من نحي حاجه الا ما نضمن على حاجه، ما نحيش هكا كلا طاح لدزو، لا ضمن ومن بعد نحي، فهمت؟ اما باش تضمن ومن بعد نحي برشا خدمه وبرشا كدح. الليبوكافيتاسيون الليبوكافيتاسيون راهو كيما قلت لكم راهو حاجه ما تضعفش، نقص في السنتيمترات. مثلا دي نابورت كوا نحب نعمل ليبو على زندي، ان فيت الليبو شفتوه التوغ هذايا ينقص في السنتيمترات، خاطر يحرق الغريس اللي لداخل، يدخل تحت البو، فهمتوا؟ ينحي، فهمت؟ ما نعرفش كيفاش فسري، مش يضعفك، ماكش باش تضعف لكن باش تنقص السنتيمترات. فوالا هذاك الليبو فيش به فيه، والليبو يعطي نتيجه اكثر كي تمشي للسبور وتاكل بالكدا. Tu ne fais pas de conseils en image. كنت نعاون برشا surtout في لي شوتينغ وكل شيء. Je fais ça de moins en moins خاطر مشكلتي مشكلة وقت، ما عادش عندي الوقت. فوالا. Next question. كيفاش جاتك الفكرة باش تعمل يوتيوب لا فيو تو؟ بالنسبة لليوتيوب أنا الفكرة موجودة من 2014 15 بدأت فكرة اليوتيوب تجيني لمخي. وبعد بشوية فما سناب شات، فما انستغرام. وفي بريود الكوفيد حسيت اللي انا I need more space، حاجتي باكثر مساحه اني نحكي، اكثر مساحه اني نتكلم، اكثر مساحه اني نعبر. قلت مانيش باش نبدا في اليوتيوب كي انا باش نكمل I need to be consistent، مش كيما الانستغرام وسناب شات وغيره، كيما اليوتيوب نحسو it's a huge commitment باش نبدا فيه، ما نقصش، ما نحاول الماكسيموم معناه اني نكون the most consistent possible. معناه هذيك اللي صار، قلت اذا كان نشد صحيح في الاي جي تي فيز ونشد صحيح في الانستغرام برا باش نقل باش نتحركوا لليوتيوب، وهذاك اللي صار. اول فيديو في اليوتيوب كان اخر ديسمبر 2020. 2021 مشينا منظمين بالكدا عملت بوز نتفكر شهر في سبتمبر، عملت بوز توا ديرنييرمون كيف عملت بوز في اليوتيوب، لكن جينيرالمون ام كونسيستنت في اليوتيوب. انكور علاش فكره اليوتيوب؟ مور سبيس باش نتكلم، مور سبيس باش نحكي، واي لاف شيرينج على عينيكم، معناها ليترالي اي لاف شيرينج، وهذاك فاش قاعد يصير توا موجود في اليوتيوب.
من شنو اللي لازمني نرد بالي وانا خارجه نقرا لبرا حسب خبرتك؟ حاجه بركه، do not lose focus. ماشي ما تفقديش التركيز. علاش ماشي؟ اهم حاجه البرايوريتي نتاعك انت على واي ام اي جوينج، علاش انا باش نتغرب ونبعد على دارنا ونتعب؟ هذيك بعد كل شيء يجي الشيخات، السهريات، العشويات، السفريات، السهريات، الكل يجي بعد الفوكس نتاعك. فهمت شنو نقصد؟ مانيش قاعده نقول لك توحدي وعيشي وحدك، با دو تو، لكن فوكس 3-4 سنين الحكايه كلها وتشيخي تسهري قد ما تحبي. مش قاعده نقول لك ما تسهريش، عندك الويكندز، ما تعملي حتى شيء على حساب قرايتك، حتى شيء ما تبجليه على حساب قرايتك. جو دي سا جو دي ريان. رايك في خيانه المراه للرجل موضوع ما يتحكيش فيه، نحسه وموجود للاسف. شنو هي اسباب وحسب رايك؟ انا قلت لكم مره، حكينا مره على الخيانه وقلنا للاسف اللي المراه، مش للاسف بامبورت، اللي المراه تخون الراجل يخون بها مع، والمراه تخون افيك بوكو دو كلاس. علاش المراه تخون على نفس حاجات الراجل اللي يخون؟ الراجل بدات يخون جنرالي سبيكينج، معناها جينيرالمون الراجل يخون بغرزه جنسيه، جنسيه والا عين زايغه، والا اللي هو نحس المراه كي تخون ولا كي تقرر انها تخزر البرة من دارها ولا البرة من راجلها ولا صاحبها واللي هو، خاطر فما مونك نتاع حاجه، مونك حب، مونك اهتمام. جينيرالمون مونك الاهتمام هو اللي يخلي المراه تخون، حسب مني قاعده نشوف ان توكا. مونك الاهتمام يخلي المراه تخون، مونك حاجه نتاع المراه. الراجل ما نحبش نقول مونك، خاطر المراه تنجم توفر كل شيء والراجل باقي يقعد يخزر البرة. وبيان سور راني جو جينيراليز، معناها مش معناها هذاك هو صدق الله العظيم، فما رجال باهيين ونساء تخون ولا غالب عليها الفاسد. فهمتوا؟ الاداره الماليه مع الزوج، انا نمن انه بختاش نتعاونوا الحق، سورتو كي نبداو الزوز نخدموا الزوز نتعاونوا، لكن تكون بنسب زاده متوافقه. انت تخلص 50، انت انا نخلص 50% من اللي انت تخلص فيه، معناها انت تخلص 75% نخلص 25%. فهمت؟ سي بروبورسيونيل راها معناها. فهمت كيفاش؟ انا هكا قالت لي وحده كيفاش تختار الشريك المناسب للحياه، شريك حياتك المناسب؟ ما فماش again، ما فماش one size fits all. ما تنجمش تقول هذاك هو الشخص المناسب حياتي الكل، واحنا اوني عباد على فان دو لا جورني، رانا عباد نتبدلوا، رانا خواطر، رانا شخصيات، رانا كومه نتاع ايموشنز، كومه نتاع حاجات. ما تنجمش تقول كيف العبد هذا ما عادش يبدل عليه حياته الكل. انا نحسها اتس اوبفيس انه باش يتبدل، معناها اتس اوبفيس. ليتس هوب انها تقعد حياتك الكل، ديفنتلي ليتس هوب، هيت نحلموا انها تقعد، لكن زيد فرضيه انه الانسان هذاك يتبدل عليك وطبيعته ما عادش تركب مع طبيعتك باش تكون موجوده. انت تتبدل ولا هو يتبدل، معناها علاش كيفاش نختار شريك حياتي صحيح؟ ما فماش، مش موجود. ما فماش وصفه تخليك تختاري مع هذاك هو، ما عادش فهمت؟ ما هيش موجوده الحكايه هذيا. لا اختاري التو الانسان هذاك يتمشى معاك توا غدوه بعد غدوه، فهمت؟ عام الجاي ينجم ما عادش يتمشى معاك. الحاجه الوحيده اللي نجم نقولها اهم حاجه ما تقوليهاش، وكي تقوليها راه مش شريك الحياه البهي. اتو انا نبدلوا بعد العرس، ضربك باش يعاود يضربك، سبك باش يعاود يسبك، حكم فيك قال لك كيفاش باش تلبسي، حياتك الكل باش يقعد يحكم فيك كيفاش باش تلبسي، حكم فيك مع شكون تحكي وما تحكيش، حياتك الكل يقعد يحكم فيك مع شكون تحكي وما تحكيش. بهذلك بحالك قدام عائلته باش يقعد يبهدل فيك بحالك قدام عائلته حياته الكل. هذوما ريد فلاكس لازم تقعدوا تخضروه وما تقبلوهمش على رواحكم. الباقي الكل يمشي ويجي، يمشي ويجي. هل ريحان خيبة ظن ريحان في حاجات؟ جيت ديسو من روحي في برشا حاجات قبلتهم على روحي ما كانش بالضروره نقبلهم، برشا حاجات ما قبلتهمش وكان بالضروره نقبلهم. فما حاجات عديتهم، فما حاجات قلت عليهم اي ونورمالمون نقول ليه ونورمالمون نقول اي. كذبت على روحي في برشا حاجات، ما عطيتش حق روحي في برشا حاجات. دونك خيبت ظن ريحان في برشا حاجات قبل، لكن توا جو في تري اتونسيون على خاطر نعرف ما قاعدت لي كان ريحان. كان يقولولك اعطي نسبة رضاك على المحتوى اللي تقدم فيه، قديش تكون زعمة؟ على 10 6. بعيدة برشا على وين انا نحب نكون،
بعيده، مازلت بعيده، لكن في نفس الوقت بعيده على اللي ما نحبش نكون فيه. فهمتوا شنو نقصد؟ ما نحبش نقول 5 خاطر نوتخ، مانيش نوتخ، راضيه نوعا ما على اللي نعطي فيه، لكن بعيده على وين انا نحب نمشي، بعيده على وين انا نحب نكون توا، وزيدا بعيده على اشنية انا ما نحبش نكون وما نحبش نعمل. فهمت؟ نعرف روحي اللي انا ماشيه ضد التيار. كان جات الحياه عباره على دوره بالكرهبه، على انغام شكون تختار تقضيها زعما. شيرين عبد الوهاب، شيرين عبد الوهاب واخرس وشويه راب. ما قلتش انشي عبد بركه، اي شيرين عبد الوهاب واخرس والراب التونسي. كان يقولوا لك بيدك تورث صغارك نهار اخر تبع واحد من تبعك، شنو تختار؟ بكل تواضع الكرم، الكرم ما يحسبوش، ما عمرك ما تحسب مع العباد، كي باش تعطي ما تحسبش، واعطي فوقك دينار، اعطيه الدينار هذاك تشوف ربي قداش باش يرجع لك. هكا اعطي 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 وما تنتظرش، اعطي وما تنتظرش. شعاري في الحياه كل وكل، كل وكل وشوف الدنيا اش تعطيك. كيفاش جاتك فكره فضفضه؟ نحب نقعد نحكي معاكم في برشا مواضيع، خاطي الفاشن والفلوجز والديلي روتينز نتاعي نحبها، حاجه نحبها برشا. ولقيت روحي كل مره يتسالوني نبدا نحكي في الاسك ونتكلم ونجبد ونقول. قلت علاش يا ريحان ما توليش كيما هو الحكايه، بداتش في فضفضه، بدات في جيرل ستوك. راهو من بعد في راس العام نشوف الناس الكل قاعدين يحكيوا معناها على الجولز نتاعهم، ما نعرفش شنو. عم حكيت الكاميرا لابسه وقتها بيجاما، تفكروا لكن نلقاها نحطه لكم لهنا الفيديو. لابسه وقتها البيجاما نتاعي، وقلت برا باش نحكي لهم انا شنو هي الجولز نتاعي العام الجاي. ومن وقتها فضفضت لكم، قلت لكم بالحق هذه راهي تفضفيضه، وهذيك كيفاش تسميت فضفضه الحكايه، راهو ني بلوس ني موا. ما تحبش ترجع لتونس، هما شكون ما يحبش يرجع لبلاده؟ يكذب عليك اللي يقول لك ما يحبش يرجع، يكذب عليك. ما فماش القدرات الماديه والقدرات الاجتماعيه باش نرجع نعيش فيها تونس، باش نرجع نعيش فيها بمخي هذا. ما نجمش نعيش في تونس. هاك شفت انت طرف انستغرام مانيش منجمتو انا وخاطر نخدم كان في تونس. انت انا نعيش في تونس سي تري ديفيسيل بور موا. كان ما كانتش حياتك هكا، كيفاش تتخيلها تكون عيشتك او حياتك؟ كيفاش كنت تختارها تكون؟ حياتي اللي نعيش فيها اليوم انا اللي اخترتها، ما اختارها لي حتى حد. انا اللي حبيت نخدم ماركتينغ، انا اللي حبيت نكون موجوده في انستغرام، انا اللي حبيت نكون موجوده في اليوتيوب. هذه اكزاكتومون انا شنو اخترت. وكان ما كانتش باش تكون هكا حياتي، كانت باش تكون هكا بالضبط زاده. بتدخل من غير ما تشوفوني في انستغرام ويوتيوب كما يجيش فما عالم الديجيتال. فهمت؟ خاطر انا تو خدمتي الاخرى مثلا من ماي 9 to 5 جوب ماهوش ديجيتال، كله تراديسيونيل معناها، والكل بي تو بي. فهمت؟ فما ديجيتال مي كله بي تو بي. دونك جو سي با كانت تكون هكا نتصور انا، خاطر انا اخترت هذايا. با نرجعوا نشوفوا اخر سؤال، لا فاموس كيستيون اللي باش نكمل بها. شكون احسن انستغرامرز عندك؟ تي ميور انستغرامرز شكون اللي يعجبك؟ به باش نجاوب على 3 نيفو. باش نجاوب على دو نيفو ناسيونال اللي هو تونس، اي نيفو انترناسيونال اللي هو اور تونس. هي برشا نحبهم، برشا يعجبوني، برشا نحسهم محليهم وما بينهم ويعطيو في اضافه مهما كانت نوع الاضافه. خاطر مش بالضروره تجي تلقى لنا دروس هي كل يوم في الانستغرام. لا الاضافه تنجم تكون حتى غنيه في كرهبه، سي دو ديفيرتيسمون. في تونس فما زوز تونسيات يعجبوني برشا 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 يعجبوني. اولهم بينك تريب، رايا بوعلاق، تعجبني خاطر نحسها من اللي بديت للي قعدت لليوم سي لا ميم بيرسون. elle est égale à elle-même, very very humble, pied sur terre. تحكي مع الناس الكل، كلمتها تقولها، اللي يمسها تسمع حسه، تسمع حسها، اللي يمس رايا تسمع حس رايا. certes il y avait des changements vu que عباد جدد تتبع فيها، عباد صغار عباد كبار. نشوفوا هذا انا احترام ني بلوس ني موا معناها بين سناب شات والانستغرام الكلنا نعرفوا معناها y avait de la modération معناها في رايا. و
على خاطر فما عباد صغار تبع فيها مع ال سي تعرف الانفلونس نتاعها. دونك هذيا اون طون كو رايا لا بيرسون لو بيرسوناج، رايا لا كرياتريس دو كونتوني. لقيت علاش قعدت تعجبني، علاش رايا من العباد اللي قعدت انا جو ميدونتيفي فيهم. Je sens pas que Raya c'est un panneau publicitaire, sachant qu'on a besoin des panneaux publicitaires. Mais Raya, elle est une créatrice, elle est une influenceuse, elle travaille sur la durabilité, حاجة que أنا نؤمن بها برشا. كعبتيني وكعبة، ومهما عملت، مهما معناها مهما ليه مش مهما عملت، مهما طويلوا السنين رايا اللي با كونسومي. فوالا ماهيش محروقه بلغه العاميه. رايا تقعد رايا معناها فهمتوا، تقعد اون ريفيرونس في انا هذه نحكي لكم يا خويا اون طون كو كونسوماتريس اي ماركتوز. تقعد رايا اون ريفيرونس في الميليو نتاعنا. حب من احب وكره من كره، بوان باخ. نجمو نكرهوها ولا نحبوها رايا، we can love her or hate her no problem، لكن ما نجموش نقولوا اللي رايا اليوم اللي با لا ريفيرونس في الميليو دانستغرام والميليو دي انفلونسور. مهما كان باش يكون انا كانفلونسوز كحد ذاتي رايي من رايا معناها، ولا رايي من خدمتها واللي تحبوا عليه هي نو. ساشون كو جو كونسوم با بوكو دي ستوريز، برشا نتبع فيهم، فما على الاقل 70% منهم ميوتيتهم معناها فهمتوا. رايا بالحق من العباد اللي موجوده اللي بويسونت من غير ما تقول برشا حاجات. وانكور اللي يعجبني فيها تتكلم، ما تعجبش حاجه تقول، مش هكا الفي با سامبلون، سي با ان بيرسوناج فهمت معناها، في با سامبلون ما عجبتنيش نقولها ويدكم معناها فهمتوا شنو، مش تعمل ماهيش تستعمل في الشيشي والبواندوي فوالا. فما بيكي اللي ولات توا سور ان نيفو بلوس انترناسيونال، معناها تسكن في دبي تعجبني برشا. peut-être بيكي جو ميدونتيفي فيها، جو نو ميدونتيفي با فيها برشا pour la simple et unique raison على خاطر تحكي لغه بيضاء معناها سكي تو في نورمال فيو كو هي عندها اودينس معناها الاودينس نتاعها بلوس في الشيره هذيك فهمتوا، ولا تحب تكبر في الاودينس نتاعها. تعجبني خدمتها، يعجبوني فواياجاتها، جو مانسبير برشا من فواياجاتها. هذايا في تونس اللي موجودين على تراب تونس، مش بون نو في تونس. نكمل لكم زوز اخرين باهي. يوتيوبر عندكم يسر فرجين، يسر الجربيه مانيفيك تعجبني برشا. ماهيش كونسومي نون بلو. حسيتها ديرنييرمون بدات تتحل شويه، تتفتح تحكي معني، بدات تحكي ولا بدات تعبر اكثر، مش تتحل بدات تعبر اكثر، بدات ال اوز دير دي شوز اللي قبل ما كنتش نشوفهم انا برشا على يسر. مالوغوزون ما عادش نشوفها برشا في اليوتيوب. انا مانيش انسانه جو كونسوم با لو ميك اب، لكن كنت نكونسوميها برشا في اليوتيوب وقت اللي كانت بلوس تعمل لنا كلي فيديو اول شين. ديجا هي من العباد اللي حببتني في شين اونتر بارونتيز. عشت معاها برشا حاجات، عشت معاها كي كانت بصحتها، بعد كي ضعفت، بعد كي جابت البيبي، توا هي ولدها معني عشنا معاها برشا حاجات. وجو مو فوا فيها انا نحب برشا اني جو ميدونتيفي على بيرسون اي جو ميدونتيفي على بيرسون اللي قاعده نتفرج فيها. واش معناها؟ معناها نشوفوا فيها تكبر واحنا قاعدين نكبروا معاها. بدلت دارها، شريت دار، قالت لنا، جبت صغير قالت لنا، عرست قالت لنا، فهمتوا كل الحكايه هذوك الكل قاعدين نعيشوا معاها. يعجبوني العباد هذوكم، نحسهم في نهاري ils font partie de mon quotidien. نحبها برشا انا الحكايه هذيك. وكبيرسوناج بوبليك توا معناها ما جو ميدونتيفي با فيها هي فورسيمون، لكن بيتر ال مانفلونس دو طون ان طون، ولا تعجبني عيشتها، ولا اللي تحبوا انتم الكل عندكم اروع قلبي. جيم بوكو لا بيرسون ياسر فاشن، تعجبني برشا لبستها، تعجبني برشا هكا الاتيتود نتاعها، ليجين دو في كيف تاعها يعجبني. هذوما العباد مثلا اللي ما نحبش نقول نفلت لهمش ستوري خاطر نولي نكذب، لكن من العباد اللي يعجبوني في قلت لكم قاعدوا كعباد يطفيوا فوق المستنقع. هذوما من العباد اللي قاعدوا فوق المستنقع يطفيوا معناها. فبصيغ فما برشا اخرين، لكن هذوما اللي انا اكثر عباد نتفكرهم توا في مخي معناها. توا سور ان نيفو بلوس انترناسيونال. باهي عندكم فما شكون نستعملها برشا في الانستغرام تاعي، نتفرج فيها معناها اللي اسي بريزونت سور انستغرام، نتفرج فيها وتعجبني، اللي هي غومي عطله. خليني اتاكد ساعه من الاسم. نو غومي الاتا ولا علطا جو سي با.
ان توكا هي اللي ماريي ان تونيزيان، ياسر تعجبني في الانستغرام، هكا محليها خفيفه روح، تحكي برشا، تحكي بزربه بلوتو، خفيفه روح خفيفه روح، تدخل في على القلب. عندها اون شين يوتيوب لكن ما عمري ما تبعتها على اليوتيوب، تبعتها على الانستغرام. جو بونس ريتها عند يسر يصدقني ربي، اي بي دوبي نتبع فيها، ياسر محليها ياسر سامباتيك. سور ان نيفو بلوس انترناسيونال، ان بو بلوس انترناسيونال، ما نتبعش سور انستغرام خاطر ما يهبطوش برشا. بون يهبطوا لكن مش بالطريقه اللي احنا نهبطوا بها. هما generally speaking youtubers. La raison pour laquelle je suis sur YouTube انا اليوم c'était ليديا ميلان، هي اللي she's the one who inspired me معناها باش نكون على اليوتيوب. فما ماريا دراغونوفا، فما the Frau، فما the model. شرقت سامحوني. تمارا جو بونس شي بوستس at least 2 times a week معناها، دونك تعجبني برشا. كيف على اليوتيوب هذوما الكل. صيغت فما برشا اخرين نتفرج فيهم لكن هذوما اللي ديما يجيوني. فما فريدي ماي لوف زاده، فريدي ماي لوف ياسر محليه لكن اتس واي تو فيمينين فور مي الحق نتاع ربي. لكن هذوما عندكم ليديا ميلن، ماريا دراغونوفا، تمارا، هذوما الثلاثه they are on the top of my list معناها ديما تلقاهم في اليوتيوب نتاعي. فما ذا موديل ماوث ان ذا فلو ولا ان ثرو ولا حاجه هكا، وفريدي ماي لوف هذوما كيف نتفرج فيهم زاده كونستانتلي. فوالا عطيتكم اسامي هذا اليوتيوبر والانستغرام اللي انا نحب عليهم برشا. شو ça reste des perspectives, ça reste des points de vue, ça reste انا شنيا نحب انا شنيا ما نحبش، ça reste حاجه كي ريفليت انا شنيا نتفرج انا شنيا qu'est-ce que je consomme فهمتوا انا je suis qui. voilà donc c'est ça qui est ça. عملنا هكا طويل كان يظهر لي الكيو ان اي باش يكون طويل، الله يهديكم. ان شاء الله يكون عجبكم، ان شاء الله نكون جاوبت على most of the questions معناها حاجه هكا جديده. كل مره ناخذ حاجات ناخذ questions نجاوب عليهم باش نعطيو حاجه جديده. المره الجايه قاعده نخمم باش نعمل assumptions مع جفره هي she will answer your assumptions about me. قلنا نبدلوا هكا شويه، نجيبوا ضيف معانا في اليوتيوب شانل. ان شاء الله يكون عجبكم، ان شاء الله يكون عملتوا عليه جو. ان شاء الله نشوفكم في الفيديو الجاي. نبوسكم بوسه كبيره كبيره كبيره، نحبكم برشا برشا.